شوفون هذا البرج خطيه للدجاج، اذا بيض بس باقي الفلوس وين اضمهن باو حتى منظمهن حتى امه ما تلقاهن. والله احسن حل. شوف لكم سطح شي، نصيحة من يمي. طبعا جابوا لي هديه موبايل، يعني اول مرة تجيني هديه، بس ما ادري ليش ما صدمتني، يعني هديه يعني ما عندي شيء ويجيبوا لي هديه، والله ما ادري شيء عجيب والله العظيم. شيء تيب اصلح وايرات كيف معقولة؟ هلا شنو رايك بالحلاق؟ شسوار؟ انقش حلاق على وجه. لا لا عم. عندي ساخر يجي والله مضمد مو حلاق. عم غير حلاق فد شيء شنو؟ باع الشوامي. لا لا بس ترى سويت تسريحه حلوة. واقف ما مزيان. غير الضيم. طبعا عندي طلعه ضرورية كلش ومبدل وجاهز، بس بقى فلوس وين اضمن؟ يعني اخاف من اهلي، اخاف نضمن الكنتور ياخذوهن بقى. اما احسن حال بالسطح ضموهن، نصيحة من يمي. عمري راح يصير 30 سنة ومبعتها من تبات يم خوالي لو يم خواتها، خطيه الجهال ما حد يمهم، راح اروحن. ادري يوم جدي يصير عمري 100. انا فضولي اصلي، اخير رزاله رزلوك شو وقت؟ انا قبل شوي دزون على صمون جبت خبز وانتم تسبح بامان الله، عقلي افتح عيونك لا يجيك الجني. انتو همين لا بس انا. طبعا اليوم عزم صديقي، بس شيل الكرسي شوية. شو بيك يا تعال تعال قلت ترى مو عازمك، تعال قد على هذا الجديد. قفل على الموزه قفل. شو رايك؟ والله الله هاي مالتي ترى كرار مو الجلاس. تفضل شاب بالشيشه. ان شاء الله زفك هنا ان شاء الله. سين زفه هنا؟ ان شاء الله. الله هنا زفك اني الا بيدي بيدي. انت مو تسوون جلسه ما إيه؟ انا ابو مقنع عمانيه. ونشرد ها.